طيب بعض الناس في فصل الشتاء تحديدا بيصابوا بسعال مستمر ودائم في تحديدا فصل الشتاء، بالاضافه طبعا الى دور البرد الشديد، رغم انهم بياخدوا ادويه للقضاء على السعال او الكحه. الاسباب الطبيه للسعال والكحه بتكون مختلفه ومتنوعه، سواء ناتجه عن نزلات البرد او الانفلونزا او التعرض لمواد كيميائيه او هواء ملوث. في طبعا نصايح كتيرة الحقيقة ممكن نقدمها ونستفيد منها عشان نتخلص من الكحة المستمرة. ولازم ناخد بالنا انه في ناس لما بيبقى عندها كحة مستمرة بيهملوا في حق نفسهم، يعني بيقولوا ايه معلش انا حساسيه، انا عندي حساسيه من التلوث اللي في الهواء مثلا، من اي حاجه. لا، في يعني الكحه المستمره دي اللي بتطول عن فتره معينه ما ينفعش نهملها وما ينفعش نتعامل معاها ان هي حاجه عاديه. طيب ازاي نتعامل معاها بشكل طبيعي جدا؟ بعض الوصفات اللي قالوها لنا زمان وما زالت لغايه النهارده، حتى الطب الحديث كمان اثبت فوائدها، هنقدمها لحضراتكم في العرض التالي للتعامل مع السعال المستمر. دايما بيتقال مع الكحه والسعال لازم تشرب مشروبات دافيه، سواء تحديدا المشروبات اللي متعلقه بالاعشاب زي اليانسون، زي النعناع، زي الحلبه، زي الجنزبيل. الجنزبيل ده سحر سبحان الله. الاعشاب اللي احنا بنقول عليها اعشاب طبيه، طبعا بعيد عن الوصفات الطبيه الطب الشعبي، لكن احنا بنتكلم على حاجات اظن الجميع متفق عليها بما فيهم الاطباء. مش عايزين اي حد فقط بس ان هو بيجي له سعال او كحه يبقى هي مجرد سعال او كحه، ممكن تكون حساسيه زي ما منا بتقولوا. الحساسيه لازم تروح طبعا لدكتور، ما ينفعش تاخد وصفات حساسيه وصفات علاج للحساسيه مننا احنا او حتى من مش من متخصصين او مش من الاطباء المتخصصين بالحساسيه. لا نقطه بس صغيره، ممكن الحساسيه وارد الحساسيه تيجي على كبر، يعني بعض الناس اللي ما بيكونش عندهم حساسيه سواء الكحه او حساسيه مختلفه وهو صغير، لكن بيكتشف ده وهو كبير. يعني كنت عايزه اقول ان انت بتقول نقطه مهمه قوي، ان احنا ما ينفعش ناخد اي حاجه من غير ما نرجع لطبيب. بس طبعا الوصفات الطبيعيه دي اللي بنقول لحضراتكم عليها دي حاجات طبيعيه كلها متفق عليها، ولما تفكر فيها عمر ما يبقى في منها ضرر باذن الله. يعني عسل بليمون، الجنزبيل، اليانسون، الحاجات دي كلها حاجات حلوه وهيلثي صحيه، فدي مش محتاجين ان الدكتور يقولها لنا. لكن فعلا في ناس تكح شويه على طول ازازه الدواء توقعها من الصيدليه وتشرب، لا طبعا ده غلط جدا جدا وبيأثر على الجسم كله. وبعدين يمكن انت بتاخد علاج ومش ده علاجك اصلا، وحتى لو انت شاكك انها مجرد حساسيه مش حاجه مسببه للكحه، يعني مش برد او كده، برضو ما ينفعش مع نفسي اخد دواء.